تمتلئ بالمعتمرين والزائرين وبالمصلين والمكبرين والعاكفين والركع السجود. تجلت في هذه الدولة المباركة المملكة العربية السعودية، تجلت الأمجاد واستقبلت واحتفت ورعت كل من كان على أرضها. رجالات الدولة واجهزتها كل في ميدانه وموقعه يقدم ويبذل ويجد، قدموا فأجزلوا وتفانوا فأبدعوا. فتحت المطارات والموانئ البرية والبحرية لاستقبال ضيوف الرحمن من المعتمرين والزائرين وقاصدي هذه الديار المقدسة والبقاع الطاهرة من الصائمين والقائمين والعاكفين والركع السجود. الحمد لله، حللتم أهلا ووصلتم سهلا، تزاحمت الجموع والأفواج. الحنين إلى الرحاب الطاهرة، الحنين إلى الرحاب الطاهرة يغمرها، والإيمان يعمرها في أمن وأمان ومنظومة خدمات عز نظيرها. فلله الحمد والمنة في أمن غذائي وأمن مائي وأمن صحي وأمن نفسي وأمن اجتماعي ورعاية بفضل الله تامة. تزاحمت الصفوف وتحادت الأقدام والمناكب وأقيمت الشعائر، تراويح وقيام وطواف وزيارة وصلاة في الروضة الشريفة. الله أكبر، ما سالت في هذه البقاع الطاهرة والدمى. الله أكبر، ما سالت في هذه البقاع الطاهرة الدموع. والله أكبر، ما اجتمعت في هذه الرحاب المقدسة الجموع. الحمد لله ثم الحمد لله. الدولة المباركة، الدولة المباركة بقيادتها الحكيمة جعلت من خدمة الحرمين الشريفين شعارا لا يتقدمه شعار، وبذلت بذلا لا ينافسه منافس.